السلام عليكم. تخطيط الطرق يبدو من بعيد الموضوع سهل جدا، عند نقطة بداية ونقطة نهاية. كل المطلوب مني اني اوصل بين نقطة البداية ونقطة النهاية بمسار يبدو ان هو بسيط وسهل وفي نفس الوقت فعال للغرض اللي انا عايز اعمل الطريق من اجله. ولكن مش دي الحقيقة بالمرة. ليه؟ لان الموضوع تصميم الطريق يخضع لعدد كبير جدا من القرارات الصغيرة مع بعضها بتشكل مواجهة مع عديد من العوائق التصميميه اللي بتواجهني وانا بصمم الطريق. القرارات اللي انا باخدها دي باخدها طبقا لثلاث حاجات. اول حاجه وهي امان سائق المركبات على الطريق، الناس اللي هتستخدم الطريق. تاني حاجه راحتهم، بحاول اخليهم مستريحين قدر الامكان وان الطريق يكون سلس معاهم بحيث يوصلوا لوجهتهم بشكل سلس. تالت حاجه وهي الاستدامه الخاصه بالطريق، بحيث ان الطريق يتناسب ويتناغم مع الطبيعه اللي حواليه، مع جغرافيه الارض، بحيث لا يتعارض ولا يسبب لي مشاكل مع الطريق مستقبلا، سواء في حاله لما يحصل سيول او غيره او غيره. اني افهم جغرافيه وطبوغرافيه المنطقه اللي انا هنشئ فيها الطريق، بحيث يحصل توافق بين الطريق التصميمي اللي انا هحطه وكذلك مع جغرافيه الارض اللي حواليه. ولكن تعالى مع بعض هنا نسال حاجه. كم مره وانت سايق، رغم الناس كتير بتعرف تسوق، كم مره فكرت في الطريق؟ كتير جدا الناس وهي بتسوق بتركز في القياده، بس كم مره واحد قال الطريق ده مصنوع كويس ولا جميل ولا حلو ولا وحش ولا بتاع؟ في الغالب محدش بيفكر في الطريق ده اتعمل ازاي، الناس كلها بتركز مع القياده، وده شيء مقصود على فكره. ليه؟ لانه هو عايز تركيزك كله ينصب على عجله القياده عشان تركز في الطريق. ولكن انت بتفكر في الطريق، اذا كان الطريق ده متعب مثير للتعب سيء، وده في الغالب بيعود الى سوء التصميم وعدم اجاده التصميم من المهندس المصمم. وبمناسبه اني شخص فضولي وانا عارف انك زيي، تعال اخدك في رحله سريعه كده معايا في عالم هندسه الطرق السريعه. الموضوع شيق جدا. طبعا انت عارف انا صديق محمود، ودي قناه مهندس الواقع. وما تنساش اللايك والشير والسبسكرايب. تخيل معايا الرعب وانت راكب جوه صندوق من المعدن ماشي بك على سرعات هائله ما كناش نسمع عنها قبل كده، على طريق، ولكن انت مطمئن علشان انت عارف ان الطريق ده هياخدك هيوصلك للوجهه اللي انت عايزها بامان. ولكن الحقيقه مش كده. الحقيقه ان ده مش امان قوي، يعني امان نص نص زي ما بيقولوا، ولكنه الامان الكافي يثق فيه ملايين بل مليارات من البشر، وهو الثقه في هندسه الطرق السريعه والقواعد التصميميه لهندسه الطرق السريعه. وعشان الطرق توصل لهذا القدر من الامان والثقه لازم تعرف ان كان وراها من العقول الفذة والجهود الجبارة اللي تذل أي عقل كان. ولكن للأسف ده لا يلفت انتباه المشاهد أو المراقب العادي. وهي دي الهندسة إنك بتصنع وتطور للناس بحيث تريح حياتهم، وهو حتى قد لا يكون منتبه للي انت بتعمله، ولكنها هي دي الرسالة. تصميم الطرق زي تصميم اي شيء معقد، عندك مجموعة من القيود ملزوم انك تعمل موازنة بينها وبين مجموعة من القرارات قد تصل الى المئات وقد تصل الى الالاف، انك لازم تاخدها علشان تحقق الهدف اللي انت عايز تصمم للطريق. ففي عالم مثالي مثلا هيكون عندك كل الطرق في العالم مستقيمة، ما فيهاش انعطافات ولا منحنيات ولا تعقيدات ولا طبوغرافية صعبة ولا اي حاجة. وفي نفس الوقت هيكون عندي امكانيه اني استخدم اي سرعه انا عايزها مهما كانت بدون اي حدود لاي سرعه. ولكن ارض الواقع بتفرض على المهندسين ان هم يختاروا السرعه القصوى للطريق، من حيث ان هم يعملوا توافق بين ثلاث حاجات. الاولى هي التضاريس او طبوغرافيه الارض حوالين الطريق. تاني حاجه الحركه المروريه. تالت حاجه العقبات اللي ممكن يواجهها الطريق، بحيث يوفر الثلاث عناصر الاساسيه اللي احنا قلنا عليهم، اللي هي امان الراكب، تاني حاجه راحته، تالت حاجه وهي استدامه الطريق وتناغمه مع البيئه اللي حواليه، بحيث يحافظ على تشغيله الطريق قدر الامكان. فلو انت لا قدر الله المهندس اللي هيوقع على تصميم الطريق، لازم تكون متاكد من اكتر من حاجه. اهم حاجه فيهم ان لو المركبات التزمت بشروط الطريق وسرعه الطريق هتوصل للوجهه اللي هي عايزاها بامان. وبالذات لو انت اخترت سائق السيارات الراغبين بالسفر اللي على الطرق السريعه اللي بيقطعوا مسافات طويله جدا بسرعات عاليه جدا. والثقه دي انت تقدر تكتسبها من خلال هندسه الطرق السريعه وعبقريه قواعد هندسه الطرق السريعه. على سبيل المثال، انت لو مهندس وبتخطط طريق داخل مدينه، عمرك ما تحط حد للسرعه داخل المدينه 60 ميل في الساعه او تقريبا ما يعادل 100 كيلو متر في الساعه جوه المدينه. ليه؟ لان السرعه دي سرعه عاليه جدا ان هي تكون داخل المدينه، علشان هو جوه المدينه مش هيعرف يتعامل، يعني المعدل المخاطره هيبقى عالي جدا بالسرعه دي، مش هيقدر يعمل مناورات بين العربيات، مش هيقدر يعمل تجاوز للعربيات، في حاله اي اصطدام سرعه مش هيقدر يتجنبه. فالسرعه دي عقليا وهندسيا اصلا ممكن مستحيل تخطر على بالك. فالهندسه ليها قواعد وتصميميه، مع ممارسه المهندس وخبرته بيبدا يكتسب العقليه والتوقع الهندسي المناسب
اللي هيعينوا في عمليه التصميم. عندنا 3 سمات مهمه جدا في هندسه الطرق السريعه يتم تحديدها كاجزاء رئيسيه في عمليه التصميم، الا وهي الكروس سكشن او المقطع العرضي، تاني حاجه المحاذاه، تالت حاجه البروفايل. وفي كل جزء من الاجزاء دي في تفاصيل رائعه جميله جدا تذهلك لو انت عاشق للتفاصيل. زي اول حاجه هو المقطع العرضي او كروس سكشن، وده هو الطريق، قطاع الطريق، ولكن لو جبته بالعرض وقطعته هيبان لك عدد الحارات، ابعادها، منحدراتها، الطريق ده فيه متوسطات او اكتاف او ارصفه او ممرات مشاة. شيء واحد ممكن تلاحظه لو انت شديد الملاحظه في اي مقطع عرضي لاي طريق، ان لا يكاد يكون اي مقطع عرضي لاي حاره من حارات الطريق مسطحه. ليه بقى؟ لان السطح المسطح لا يزيح الماء بسهوله، الموضوع سهل وبسيط، وبالتالي الطريق هيفضل مبلل لفتره طويله، وده فيه خطوره كبيره جدا على المركبات، لانه هيقلل من احتكاك الاطارات مع الطريق، وهيجعل الطريق شديد الانزلاق، ولو في بلد من البلاد الثلجيه هيعمل تراكم الثلوج على الطريق بشكل كثيف جدا، فبالتالي هتسبب خطوره ورفع مستوى الخطر على الطريق بشكل كبير جدا. وعلشان كده بيتم عمل تتويج للطريق او ما يعرف بتحديب الطريق لاعلى، انك الطريق بيكون محدب لاعلى علشان يسهل انزلاق الميه من على الطريق، فبالتالي الطريق يسهل ان هو يجف بشكل سريع. ولكن ليست كل الطرق متوجه، مفيش مشكله، لان في طريقه تانية افضل كمان. ايه هي؟ وهي نوع اخر من المنحدرات تجعل الطريق اكثر امانا وافضل، لانها تلعب على محورين مش محور واحد. في الطرق المتوجه احنا قلنا الطريق بيكون محدب لاعلى علشان يصرف الميه، هنا هستفيد حاجه فوق تصريف الميه الا وهو الاحتكاك. اول حاجه انا عايز اقولها ايه هو الطريق؟ فالمهندسين قالوا ان بدل ما اعمل الطريق متوج او محدب الى اعلى، انا هرفع الحافه الخارجيه للطريق فوق خط المنتصف للطريق، اي اميله. معنى اصح كده انا استفدت حاجتين، اول حاجه ان انا صرفت الميه بسهوله، تاني حاجه ان انا عملت حاجه الا وهي اني انا اكتسبت قوه احتكاك او زودت قوه الاحتكاك. طب ليه احنا عايزين احتكاك؟ اللي احنا خدنا قبل كده في اساسيات قواعد الفيزياء زمان ان اي جسم بيدور حول منحنى او منعطف بيحتاج قوة مركزية في اتجاه مركز المنعطف علشان تساعده على الدوران، غير كده الجسم هيستمر في اتجاهه وهيخرج عن المسار ولن ينعطف او يمشي مع مسار الطريق. فبالتالي هو ده الهدف الاساسي من القوه المركزيه بتاعتي او قوه الاحتكاك هنا، او قوه ما يسمى بقوه الجر، ان انا بخلي مركبتي تتبع مسار الطريق. فالقوه المركزيه في الحاله العاديه للطريق المستوي من غير ميول بتيجي من احتكاك الاطارات مع اطارات المركبه مع الطريق. بدون هذا الاحتكاك على اي طريق مستوي لن تكون هناك اي امكانيه لدوران الجسم مع انحناء الطريق ابدا، لانه محتاج القوه الجاذبه المركزيه اللي هي تخليه يلتزم بالطريق، ما يحدش عنه ولا يكمل في المسار المستمر بسبب قوه الدفع اللي فيه. فعلى سبيل المثال لو جبت كره ودحرجتها على طريق مستقيم في منعطف، الكره هتكمل بشكل مستقيم ومش هتنعطف مع الطريق لعدم توفر قوه الجر او قوه الاحتكاك اللي احنا قلنا عليها. فزي ما قلنا ان في الطرق العاديه المستويه احنا بنعتمد على قوه الجر المتولده من الاحتكاك بين اطارات المركبه والطريق، ولكن قوه الاحتكاك المتولده بين اطار المركبه والطريق مش هي القوه اللي انا ممكن اعتمد عليها واثق فيها في عمليه التصميم ومعايير التصميم اللي انا بصمم بيها. ليه؟ لان الميه والجليد والتلج بشكل عام بيأثر على عمليات الاحتكاك بسبب الانزلاق، وكذلك الاوزان المختلفه بين المركبات والظروف الخاصه بكل اطار من اطارات المركبات المختلفه بيسبب لي تقلبات انا ما بكونش متوقعها في اثناء التصميم. فبدل تصميم كل منحنى للسيناريو الحاله الاسوأ، هيكون الطف بالنسبه لي اني ما اعتمدش على قوه الاحتكاك المتولده بين الطريق والاطار بتاع المركبه كقوه مركزيه مطلوبه للتصميم، بل انا اصمم الطريق بحيث ان هو يوفر القوه دي متجاهلا تماما قوه الجر الناتجه بين الطريق والمركبه. وخلي بالك الرفع الجانبي للطريق حول المنحنى بيقلل من الحاجه الى قوه الاحتكاك الاطارات مع الطريق، سواء بقى بقوه عاديه او بقوه عموديه. فعلى سبيل المثال لو احنا جبنا نفس الكره اللي احنا دحرجناها على الطريق قبل كده وجبناها ودحرجناها على نفس الطريق بنفس المنعطف مع زاويه ضبط مناسبه، هتلاقي الكره بتلف عادي مع الطريق بشكل عادي خالص بدون ادنى احتكاك مع مسار الطريق، والموضوع سهل جدا. ومن الجدير بالذكر ان رفع الجانبي للطرق بيجعلها اكثر راحه، لان قوه الطرد المركزيه بتدفع الركاب الى مقاعدهم بدل ما تدفعهم خارج المقاعد، فده بيسبب راحه للراكب ونوع من انواع الاستقرار في الحركه. فلو الطريق مصمم بزاويه سوبر اليفيجن مناسبه
وانت ماشي بسرعه تصميميه للطريق وحاطط جنبك كوبايه قهوه، هتلاقي كوبايه قهوه ثابته زي ما هي في المنعطفات. ليه؟ لان قوه الطرد المركزيه بتعاكس قوه الجذب المركزيه، فبالتالي كوب القهوه هيفضل مستقر مكانه ومش هيندلق، فما تقلقش. وبرده لازم تعرف ان خاصيه السوبر اليفيجن بتساعد كتير جدا جدا في عمليه تخفيض معدلات الانقلاب للمركبات على الطرق. ليه؟ لانها بتقلل وبتخفض من مركز ثقل المركبه على الطريق. فلو انت انتبهت اثناء قيادتك على الطريق السريع، فهتلاحظ ان المنحدر المتقاطع هيغير الاتجاه مع السطح الخارجي للمنحنيات، وان الطريق بينتقل معاك على طول المنعطفات من قطاعات تاجيه زي ما قلنا محدبه الاعلى الى قطاعات سوبر اليفيجن بشكل تدريجي مستقر. دي اولا. ثانيا، كلما زادت السرعه التصميميه للطريق هتلاقي ان زاويه ميل سوبر اليفيجن زادت علشان يقدر يوازن بين قوه الطرد المركزيه وقوه الجذب المركزيه. نيجي بقى للجزئيه الثانيه المهمه جدا اللي انا عايز اتكلم فيها، وهي جزئيه شكل المنحنى. ليه بقول شكل المنحنى نفسه؟ لان شكل المنحنى ونص قطر المنحنى بيلعب دور مهم جدا في سلامه المنحنى وكيفيه اجتياز المركبه للمنحنى ده. ازاي؟ كلما كان الدوران اكثر احكاما وشكل مفاجئ وشكل حاد جدا، كلما زادت القوة المركزية اللازمة لإبقاء السيارة على المسار. عشان كده في الغالب تظهر المشاكل والأعطال والحوادث بكثرة عند المنحنيات اللي أنصاف أكثرها صغيرة نوعا ما. وللسبب ده يتبع المهندسين الإرشادات طبقا للأكواد لأنصاف أكثر المنحنيات طبقا للسرعة التصميمية. بيشوف السرعة اللي هو بيصمم بيها الطريق أو المطلوبة للطريق اللي هو عايزه عشان يناسب الغرض اللي هو عايزه، وطبقا ليها بيحدد نص قطر منحنى المناسب طبقا للكود. مش بس المنحنيات اللي لازم تكون لطيفه وسلسه، بل الانتقال بين المنحنيات والاجزاء المستقيمه على الطريق لازم برضو تتم بعمليه سلسه وفعاله. واحنا بنتكلم كده لما نيجي نقول لك احنا رابطين طريق مستقيم مع منحنى، الموضوع بيبدو سهل، ولكن ده مش سهل على الاطلاق، لان الموضوع هنا فيه تعقيدات وتفاصيل هندسيه كتير بيلعب اكبر عامل فيها الا هو نص قطر المنحنى في عمليه ربط الطريق المستقيم او القطاع المستقيم بالقطاع المنحني. فعلى سبيل المثال لو انت ماشي على طريق مستقيم نص قطره لا نهائي، احنا عارفين الخط مستقيم نص قطره لا نهائي، وفجاه تحولت لمنحنى بشكل سريع، الموضوع هنا بيبقى فيه مشكله لان بتتولد قوه طرد مركزيه كبيره جدا فجاه. واحد يجي يقول لي طب ما قائد السياره يحول دفه القياده مع المنحنى. الموضوع ده مش بالسهوله كده، انك تطلب من قائد السياره فجاه ان هو يعمل عجله القياده فجاه، ده شيء مش سهل وفي نفس الوقت مش امن، لانه انك تطلب منه فجاه انتباه مفاجئ وفي نفس الوقت هو ممكن ما يكونش متمكن يعمل كده. الموضوع سهل جدا، الا وهو استخدام الشكل اللولبي للطريق. لما باجي اخد ماشي في طريق مستقيم واخد منعطف فجاه، بستخدم شكل لولبي متغير انصاف الاقطار وليس شكل دائري له نص قطر ثابت، وبالتالي بيخلي المنحنى اكثر سلاسه وفاعليه معايا. مش معنى الاشكال اللولبيه زي ما قلنا، لان الاشكال اللولبيه انصاف اقطارها متغيره، وده بيعمل تخفيف كبير جدا لقوه الطرد المركزيه المؤثره على المركبه، وبتسمح السائق بالتوجه داخل وخارج كل منحنى بشكل تدريجي بدون ادنى مفاجات او تعديلات مفاجاه، حتى مع كل الاجراءات اللي احنا قلناها من اول الفيديو لتامين المنحنيات وجعلها اكثر سلاسه وسهوله وامان. برضو ما زال بعض السائقين واصحاب المركبات بيواجهوا مشاكل كبيره جدا اثناء المرور في حاله الانعطاف. ليه؟ ده بشكل عام بيرجع الى عدم تناسب الاطارات مع بعضها البعض في اغلب المركبات، خاصه المركبات الضخمه والثقيله في حاله الدوران. وهنا تظهر المشكله ان القوه المؤثره على المركبات الضخمه خاصه بتبان في المركبات الضخمه يعني في منطقه الانحناء او الدورانات بيبدا عدم اتزان في العجل نظرا لتغير القوى بين لحظه ولحظه في كل جزئيه في المنحنى، وهنا قائد المركبه يصعب عليه التحكم بدقه في مكان ومواضع العجل، وبالتالي لازم اعوض عدم التحكم ده بان انا اوسع الطريق. علشان كده في المهندسين وهم بيصمموا المنحنيات بيوسعوا قطاع الطريق في المنحنيات علشان يعوضوا معدل التذبذب للمركبه في قطاع المنحني في الطريق. يعني انت ماشي في الطريق المستقيم، المركبه ماشيه في طريقها، هو هيحافظ على ان المركبه تلتزم بمسارها، ولكن اثناء المنحنى بيضعف تحكم القائد في موضع العجلات الخاصه بالمركبه، خاصه كلما زاد حجم المركبه، فهو بيوسع الطريق بحيث يديله براح بين كل مركبه ومركبه في نفس اللحظه على القطاع الدائري من الطريق. والمهندسين لما بيجوا يوسعوا القطاع بيوسعوه تدريجي، يعني الطريق بيكون مستقيم ومداخل على ميلان، بيوسع قطاع الطريق تدريجيا، مش هتلاحظ ان هو وسعه فجاه. ولكن انت تلاحظه لما تبقى على طريق سريع جدا
وعربيات ماشيه وفجاه في منحنى بتبدا تلاحظ لو انت عينك يعني مركزه مع الطريق ان قطاع الطريق بدا يتسع عشان يعوض معدل التذبذب في حركه المركبه. احد اهم الجوانب المستخدمه في تصميم الطرق السريعه وخاصه المنحنيات تنبع من حقيقه بسيطه جدا، وهي ان سائق المركبه لازم يكون عارف ايه اللي هيحصل له قدام علشان يتوقعه ويقدر يتفاعل معاه. وطبقا لكده يتم تحديد مسافه الرؤيه المناسبه اللي تناسب قائد المركبه بحيث يقدر ياخد اجراء طبقا لسرعه استجابته، وهي تنطبق على حاجتين: رد فعل السائق وسرعه المركبه عند الرؤيه. فكلما كان سائق المركبه اسرع ورد فعله ابطا بالتالي احتاج مسافه طويله للتوقف لو هو شاف حاجه من بعيد. فانت طبقا لرد فعلك وسرعتك ومعدل استجابتك بيتحدد مسافه الرؤيه المتاحه للطريق. ومسافه الرؤيه بتختلف من حاجه لحاجه. مثلا لو انا ماشي على طريق وشايف حاجه بعيده قدامي مثلا هتصدم بيها، هنا بتختلف عن لو انا مثلا ملزوم مني وانا ماشي في حاره الطريق اني اشوف مسافه تسمح لي اني اعمل تجاوز للعربيات اللي جنبي او العربيات تتجاوزني او تجنب مخاطر الاصطدام في الحارات المروريه المختلفه. وفي بعض الاحيان بيكون المنحنى جميل جدا وتصميميا لطيف جدا وسلس جدا، ولكن لا يتيح لك مسافه رؤيه مناسبه لتجنب العوائق واثناء المنحنى والدوران. عوائق زي ايه؟ عوائق مفاجاه، ممكن حيوان، غابه، هكذا، حياه اي عائق بالصدفه. وده بيلزم المهندس ان هو يوفر في المنحنى السلاسه وان القائد المركبه يقدر يعديه بشكل فيه راحه ولطف. كذلك ان هو يوفر مسافه رؤيه لقائد المركبه بحيث يتجنب اي عائق مفاجئ قدامه. الجانب الاخير من هندسه الطرق السريعه وهو الجزء مهم جدا جدا وشيق جدا الا وهو البروفايل او المحاذاه العموديه. في الغالب وانت مسافر على الطرق نادر لما تجتاز طرق مستويه او يمين او شمال، لا هتلاقي الطرق جبليه طالعه نازله طالعه نازله، دي اسمها محاذاه عموديه او بروفايل. وانا في البترول كنت بمشي واسافر على الطريق الجبلي واشوف الطريق سبحان الله الطرق طالعه ونازله طالعه ونازله، كان شيء مذهل يعني يثير الاعجاب، فكنت بحب قوي اتفحص الجزئيه دي واقرا فيها. وبالتالي هنا يظهر دور المهندس في عمليات ضبط ميول وانحدارات الطريق سواء بالصعود او الهبوط. فانت كمهندس مش عايز طريق شديد الانحدار سواء صعودا او هبوطا، ليه؟ علشان المركبات او الشاحنات تعرف تطلعوا بسهوله وتنزل. تخيل معايا كده لو الطريق منحدر بشده والمركبات النقل الثقيل مش قادره تطلع ولا تنزل، ولو نزلت هتتقلب، يبقى انت كده دمرت الهدف اصلا من الطريق، انت بدل ما تعمله طريق بقى كارثه. وكذلك برضو انت ما تنساش هدفك الاساسي انك بتحاول توفر الراحه لقائد المركبه قدر الامكان. وبالنسبه للمنحنيات العموديه فانت عندك نوعين: منحنى الذروه ومنحنى الساج. اول حاجه منحنى الذروه، ايه هو؟ هو المنحنى اللي عامل كده، تمام، اللي هو محدب تمام لفوق، وده فيه مشكله. فانت لو مسافر بشكل سريع على منحنى الذروه الطريق مخفي، انت مش شايف الطريق انت مش شايف ما وراء المنحنى، فلو حاجه فاجئتك فجاه، عقبه، حيوان، اي حاجه، مش هيكون عندك الفرصه او الوقت او مسافه الرؤيه المناسبه انك تاخد قرار التوقف. بينما منحنيات الساج او منحنيات التقعير او المقعره هنا المنحنيات دي الطف، يعني بالنسبه للنهار فمفيش مشكله في الرؤيه. بتظهر المشكله فعلا في الليل، لان في الليل المركبه بتعتمد على المصابيح الاماميه في الاضاءه وتحديد مسافه الرؤيه، واضاءه السياره هي العامل المقيد لمسافه الرؤيه بشكل عام في منحنيات الساج او منحنيات التقعير. فانت لو في منحنى شديد التقعير وعامل اضاءه للمسافات البعيده فانت كده حاجب عن نفسك مسافه كبيره من الرؤيه، وده بيخلي عندك صعوبه في الاستجابه للعقبات بالليل. فبالتالي المهندسين بالنسبه لمنحنيات الذروه او منحنيات الساج اللي هي التقعير والتحديب بيحاولوا قدر الامكان ان هم يخلوها سلسه وفي نفس الوقت توفر اكبر قدر من مسافه الرؤيه اللي تقدر تاخد فيه قرار عند تعرضك لاي عقبه ايا يكن. بالتاكيد كل اللي قلته في الفيديو ده في معادلات تصميميه تستند ليها قواعد تصميم علشان تاخد منها نواتج والقيم المناسبه لكل طريق طبقا لظروفه الخاصه، والمعادلات دي تعتمد على سرعه التصميم وعوامل تانية وعوامل طبوغرافيه ومشاكل الانحناءات، وكل التفاصيل دي موجوده في المعادلات الهندسيه الخاصه بهندسه الطرق السريعه. وفي الغالب كل دوله وممكن مقاطعه وممكن مدينه ليها نظام معين في تصميم الطرق الخاص بيها طبقا لاكوادها الخاصه وطبقا لقواعدها الخاصه وطبقا للطبوغرافيه الخاصه بيها. كل الكلام ده يختلف من جزء للتاني للتالت. وللعلم مش دايما السرعه التصميميه للطريق اللي المهندسين بيصمموا عليها الطريق بتكون هي السرعه القصوى المسموح بها على الطريق، لان الموضوع ما بيعتمدش على الهندسه بس، في عوامل كتير جدا بتدخل في عمليات سلامه الطريق والسيفتي، واكثرها بتكون فلسفيه ونفسيه اكتر ما تكون علميه وتابعه للهندسه البحته. ممكن بالكلام اللي احنا قلناه ده تظن ان الموضوع متماثل ومتكرر او سيمتريك، وان مجموعه من البرامج بتديك قيم التصميميه وتطلع لك اللوح والموضوع سهل وبسيط، ولكن عايز اقول لك ان موضوع التصميم ده
موضوع عامل زي اللوحه الفنيه، وبيختلف المصمم للتاني بشكل كبير جدا جدا، وفي من الابداع ما لا يمكن لك ان تتخيله. فالمصمم ما بيفكرش بس يتعامل مع الطريق، بل بيتعامل مع المركبه ومع قائد المركبه، وبيفكر بعقليه قائد المركبه نفسه، وبيحط نفسه مكانه في جميع السيناريوهات والاحتمالات المتاحه. واللي ممكن تكون خدت بالك منه ان الطرق الجديده بالذات ما عادتش زي زمان. طرق زمان كانت خطوط مستقيمه فيها منحنيات لما يحتاجوا المنحنيات، حاليا لا، دلوقتي الطرق بقت اكثر انحناء، يعني بقى المنحنى على امتداد الطريق، ما عادش زي الاول طريق مستقيم ويكسر. الفلسفه الجديده في التصميم دي مش عشان يمتعك بالطريق وان الطريق يكون اكثر متعه فقط، بل بالعكس هو صحيح بيوفر متعه اكثر ويخلي الموضوع فيه اثاره اكثر، ولكن برضه علشان ينشط السائق ويخليه منتبه دايما على الطريق، ما يكونش بس قاعد كده وبيحرك عجله القياده، لا بيكون منتبه لمنحنيات الطريق، فيكون اصلا متاهب ومستعد لاي مفاجاه. فتصميم الطرق بيخشوا عوامل ومتغيرات وتوابع كتير جدا جدا، وانت كمصمم لازم تاخد القرار من نفسك وازاي تتعامل معاها، وازاي تبدع وتظهر قوتك وفهمك لقواعد التصميم الهندسي، وخاصة تصميم الطرق السريعة او الطرق بشكل عام، علشان توفر اعلى نسبة جودة واداء وراحة لقائد المركبة، وفي نفس الوقت اعلى نسبة امان وراحة لمستخدمي الطريق بشكل عام، وحماية للطريق كقطاع، واطول فترة استدامة للطريق. اتمنى ان الفيديو يكون مفيد، وقولوا لي رايكم، وسبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. ما تنساش اللايك والشير والسبسكرايب. السلام عليكم.